السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بجميع الإخوة والأخوات في هذا الفيديو ديال اليوم. هادي واحد الفيرما كتواجد بجماعة مليلة، فيها 3 الهكتارات و6400 متر مربع. كتواجد بجماعة مليلة ضواحي بن سليمان، خارجة على مدينة بن سليمان تقريبا بواحد 25 كيلومتر. كنعتذر على الفيديو حيت ما قدرناش نمشيو نصوروها نظرا لهاد الأمطار الخير اللي تساقطات مؤخرا في بلادنا، وخصوصا في هاد المناطق هادي، فكانت الأمطار جد كثيرة وغزيرة. فاكتفينا بهاد التصاور اللي صيفط لنا السيد مول هاد الفيرما هادي. فهادي هي الفيرما كتبان أمامكم. أعتذر مرة أخرى فما قدرناش نمشيو نصورو. فبالنسبة لهاد الفيرما فهي محفظة titre foncier، ما فيها لا مشاكل لا والو. داخل الضو داخل، فيها بير بلدي على بعد 6 مترو، كنلقاو الماء. الماء فيها حلو صالح للشرب، جات قريبة للواد. كيتواجد بها 1200 شجرة ديال الزيتون، وفيها شجر ديال الرمان، وفيها شجر ديال الكرم اللي هو الكرموس. جات بعيدة على الطريق، على القدرون، تقريبا بواحد 400 متر باش داخلة على القدرون، piste مزيانة. كتبعد على جماعة مليلة بحوالي 1 الكيلومتر، وكتبعد على مدينة القارة تقريبا بواحد 8 كيلومتر. نعاود إن شاء الله. هادي واحد الفيرما كتواجد بجماعة مليلة، ضواحي بن سليمان، كتبعد على مدينة بن سليمان ب25 كيلومتر. جات بعيدة على الطريق ب400 متر باش داخلة على القدرون. فيها داخل ليها الضو، فيها بير بلدي على بعد 6 ديال الأمتار. بالنسبة للماء فهو حلو صالح للشرب، جات قريبة للواد. كيتواجد بها 1200 شجرة ديال الزيتون، وفيها شجر ديال الرمان، وفيها شجر ديال الكرم اللي هو الكرموس، وفيها ال goutte à goutte. باش ما ننساش راه السيد مولاها ديال ال goutte à goutte. كتبعد على مدينة على جماعة مليلة تقريبا بواحد الكيلومتر، وكتبعد على مدينة القارة تقريبا ب8 كيلومتر. نعاود إن شاء الله في الإعادة إفادة. هذه واحد الفيرما كتواجد في جماعة مليلة ضواحي بن سليمان، كتبعد على مدينة بن سليمان تقريبا بواحد 25 كيلومتر. جات داخلة على القدرون ب400 مترو. كيتواجد فيها واحد البير بلدي على بعد 6 ديال الأمتار. بالنسبة للماء فهو حلو صالح للشرب، الضو داخل، جات قريبة للواد. كتواجد بها 1200 شجرة ديال الزيتون، وفيها الشجر ديال الرمان، وفيها الشجر ديال الكرم، وفيها ال goutte à goutte. جات داخلة على القدرون ب400 مترو، وكتبعد على جماعة مليلة تقريبا بواحد الكيلومتر، وكتبعد على القارة بحوالي 8 كيلومتر. وكما قلت في الأول راه كتبعد على مدينة بن سليمان ب25 كيلومتر في اتجاه بحال جاي للدار البيضاء. وبالنسبة للثمن فهو 120 مليون قابلة للتفاوض، فاللي بغاها مرحبا به يتصل، ومرحبا اللي بغاها كما قلت لكم يتصل. والحمد لله على هاد أمطار الخير، وخا كان فيها واحد الأضرار اللي متفاوتة، الحمد لله على كل حال. ونتمناو سنة جيدة إن شاء الله، والله يكمل بخير. ونقولوا جميعا داك الدعاء اللي هو اللهم حوالينا ولا لا علينا. ونتمناو بسنة جيدة إن شاء الله، ونتمناو الخير للجميع إن شاء الله، وتهلاو لي ديما ديما في ريوسكم، وتبارك الله عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.